السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. احنا النهارده بقى عملنا رز بالخلطة، طعمه كان حلو جدا جدا جدا، وكمان عملنا معاه المندي، وعملنا معاه كفتة مشوية. يلا بينا نشوف طريقة الرز. هنا هو في حلة على النار، هننزل عليها بقطع من الزبدة و3 معالق من الزيت. طبعا الزيت والزبدة لازم يكونوا مصاحبين لبعضيهم علشان خاطر الزبدة بتاعتنا من غير الزيت ممكن تتحرق. اول ما الزبده بتاعتي ساحت خلاص، هنبتدي ان احنا ننزل عليها بالمكسرات. طبعا المكسرات على حسب الرغبه بتاعتكم وعلى حسب انتوا حابين ايه. انا هنا استعملت السوداني والزبيب، ده اللي كان متاح عندي. اللي طبعا حابب يحط كاجو او يحط اي مكسرات تانية مفيش اي مشكله. هننزل طبعا بيهم كده الاول. انا اديتهم التشويحه البسيطه دي في قلب الزبده علشان خاطر انا كنت محتاجه السكريات اللي في قلب الزبيب تنزل معايا في قلب الزبده بتاعتي، عشان انا بدل ما احط السكر معلقه السكر واكرملها، يبقى انا كده عندي السكريات طبيعيه من قلب الزبيب. بعد كده خلاص اتشوحوا وشلتهم على جنب في طبق، وبعد كده نزلت بقطعه زبده تاني وحطيت عليها بصلايه مفرومه ناعم. انا استعملت البصل الاحمر لان انا بحب البصل الاحمر جدا، لان نسبة السكريات اللي فيه عالية، وانا في الوصفة ديت محتاجة اي حاجة فيها سكريات، انا محتاجة ان انا استعملها. وبعد كده بعد ما البصلية بتاعتي اتدبلت، مش خدت لون ولا حاجة، هي بس اتدبلت بس، نزلت بالبهارات بتاعتي اللي هي بهارات الكبسة، الكاري والكركم والورق اللوري والليمو والفلفل الاسمر والملح. انا الملح عندي انا كنت حاطاه بسيط، لاني انا كنت طبعا الشوربه بتاعتي اللي انا هشرب بيها كان فيها ملح. وبعد كده اول ما البهارات بتاعتي اتشوحت تشويحه بسيطه جدا، نزلت على طول بالرز. وبعد كده شوحت الرز، وبعد كده نزلت عليه بالشوربه عندي. الشوربه دي كانت الشوربه اللي نازله العصاره بتاعه المندي اللي انا كنت عاملاه، اللي هي الفخده اللي احنا كنا عاملينها، دي العصاره اللي نزلت منها. طبعا بتبقى حلوه جدا لانها بتبقى واخده كل البهاريس اللي بتبقى نازله من قلب المشويات. وبعد كده هبتدي بقى ان انا اخلي الرز بتاعي يتشرب، وقبل ما يبتدي ان هو اطفي عليه حوالي ب10 دقايق، هبتدي ان انا اعمل خلطة حلوة جدا في كده هنا انا جبت شوية من الشوربة وحطيت عليهم حبة بودرة زعفران ودوبتهم فيهم، واللي مش عنده بودرة الزعفران وعايز يحط لون اصفر لون طعام مفيش اي مشكلة، اللي مش متوفر عنده بودرة الزعفران. وكده الرز بتاعي خلص خلاص، ويلا بينا عشان خاطر تشوفوا بعد ما الرز اتعمل حلو جدا وكان مفلفل. وكمان قدمت معاه المندي في الفخدة بتاعة الجدي، وبعد كده حملت كمان معاه كفتة وكان طعمها حلو جدا جدا. اللي وصل بقى معانا لغاية هنا ما ينساش بقى يحط لي اللايك بتاعه الجميل، ويعمل لي اشتراك لو مش مشترك عندي. ومن الفيديو ده للفيديو الجاي هسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.